أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالشفق فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق طبقا عن طبقا عن طبق طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون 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 وإذا قرئ عليهم وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذي بل الذين كفروا يكذبون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون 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 والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون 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 والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون يوعون
يوعون فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب عليم فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب عليم فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب عليم بعذاب أليم. بعذاب أليم بعذاب. فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب मुन्ना पूरा करे। أليم فبشرهم فبشرهم بعذاب عليم بعذاب أليم. بعذاب عليم أليم. أليم بعذاب أليم. بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون. لهم أجر غير ممنون غير ممنون. غير ممنون जी अब दोबारा पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بالشفق. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق. والليل وما وسق والقمر إذا اتسق. والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. لتركبن طبقا عن طبق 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 طبقا عن यहाँ गुन्ना है। नहीं यहाँ गुन्ना नहीं करना। لتركبن طبقا عن
طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق طبقا عن طبق. طبقا عن طبق जी فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليه وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليهم قرئ القرآن علي قرئ عليهم القرآن قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون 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 فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب عليم بعذاب أليم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون لهم أجر غير ممنون غير غير ممنون غير ممنون तो अब मोटा पढ़े غير ممنون غير ممنون